من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم زبر ألف ما عين زي لام لام زي يالي اللي يا بشوا يو اللي يو نون زبر نام اللي يو نام قاف زير كي تا كدي زبر تا كتاب با دو پیش میم بوم كتاب ميم زبرا مر قاف پیشوا کو مرقو ميم دو پیش یا موی مرقومي يا زبر شين يش ها زبر ها يشها دال پیش دو يشهدو ها پیش لام هل يشهدو هل ميم پیش مو قاف زبر را کر مقر را زبر را مقر با پیشوا بو مقربو نون زبر نام مقربون الزينون إن نون زبر لام نال إن اللي زبر با أب را زبر ألف را أب را زبر را أبرار إن الأبرار لام زبر لا فزير يا في لا في نون زبر نام عين زير يائي ناعي ميم دو زير من نعيم عين زبر لام زبر لام لل علل ألي زبر را زبر ألي مد را أرى همزة زيري أرائي قاف زير كي أرائك على الأرائك يا زبنون ين زوين پیش زو ينزو رب پیشوارو ينزورو نون زبنا ينظرون تا زبرين تا رازيري طاري فابشفو تعرفو فديريا في فابشفو جيم پیشواجو وجو حاضره وجوه حاضر ميمهم وجوههم نون زبدوا ناد را زبر نادرا تا زبنون تن نادراتن نون زبنا عين زير يائي ناعي ميم دير مي نعيمي